خربشات من حياة الرسول. ودادي، واش ما بقيناش نعسو؟ صباح سعيد، صباح مبارك، ونوض تسحر رسول الله، راه الوقيته هادي. صباح النم، لاش جاي فار عليا كري؟ سير طبل في التيساع، زنزنتي لي ودني. راه بغينا غنديو معاك شوية د الاجر سيد النبي، لعل وعسى نديرو شي رجيله في الجنة. الجنة؟ الا دخلتي انت للجنة اجي نيكني. مزعطط الدنيا وباغي تاكل الفقاس مع النبيين والصديقين وداك الشيء. تهز من هنا ولا نعيط لك العمر؟ لا لا، صافي صافي، هاني غادي في حالاتي. عيشة عيشة. شنو بغيتي؟ دوري. قلب عليا خليني نعس. واش ضربك حمار الليل ولا مالك؟ ضربني داك الحمار ديال الطبال، فيقني دير لي القريره. يلا دوري. فين دوري؟ قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، راك صابح صايم زعما. وراني عارف، ولكن انا اكثر واحد في الجزيرة العربية اللي تيكونترولي الموتور، ما نجيبوش واخا نبقى النهار كامل تنشيت. يلا دوري s'il te plaît. ياك قال لكم الله بعدو من شهوات الفرج والماكله وانتم صايمين. انا رسول، عندي carte blanche من عند سيدي ربي. واش هاد الله خلى الكون والمجرات وخدام غير مع الحجر سيادتكم؟ مش طبادي. شكون قال لك هاد الشي بعدا؟ ياك انت يما جالسة مع حفصة وسوده يما تتمشي عند دار باك. قالها لي بابا، واللي ما فاتك بليلة يقدر يكون فاتك بحيلة. هادشي ابو بكر، ما كون كنتي تتجمع مع عمر كون كنقول لك شكون وحاضي من الاهداف. يلا كوزي. وبلاتي تسنى نحيد ليكوش. اح على الشحيمه، ترمت يا عويشتي. استغفر الله العظيم. سربي سربي شيت بالزربه راه فيا النعاس. الله، اشنو هادشي سخون؟ اويلي واش جبتيه؟ تياش من جبتو بلاتي. راه غير الماء ديالك. او بركة من الكذوب. شنو هاد الماء دي عاوتاني؟ داك اللي تيخرج قبل من الماني ما كيبطلش الصيام. صافي تلاحيت ناسي، فيقيني للسحور. نام رسول الله بعد أن باشر عائشة، ثم استيقظ في الصباح الباكر. شوفي شكون. شكون؟ قيس الأنصاري. شنو بغيتي؟ بغيت ندوي مع سيد النبي. دخلها هو دابا يجي. قيس، اش جاي دير عندي على بونبر؟ جيت قاصدك والمقصود الله رسول الله. اش تما؟ طلقني. راه غير لقيت مراتي ناعسه البارح في الليل وفيقتها وراك عارف. شنو عارف؟ من هذا؟ و حويتها. ودادي، ياك مراتك شكون غادي يكويها؟ انا. ياك الله قال لنا الا نعسنا مور العشاء في رمضان وضربتنا الفقه ممنوع علينا ناكلو ولا نحويو. ويلي، كيفاش وايلي؟ بلا تمرقيله رسول الله، راه كاع الصحابة ما عجبهمش الحال وصيفطوني باش نهضر معاك. صافي انا نشوف مع الصحابة، مع جبر، انا ندعي الله في الصلاة ينزل شي ايه. يتوب عليك رسول الله. خرج رسول الله حزينا إلى بيت علي. مرحبا بكم العشران، الدار داركم، خذوا راحتكم. السلام عليكم. وعليكم الخرا. اش هاد الريحة ديال الجبن خارجه من فمك؟ Normal، راني صايم، والريحه فمي احب الى الله من رائحة المسك. كا ولا ما كا اخويا محمد؟ وهي خا ولا ما خا اخي بوبك، ريحتك زايدة خاخه شوية. وصحاب ليش هاد مدومه للدرجة خاي بوبكر؟ على ما ربكم نتوما ما صايمينش؟ نصومو مالنا كناكلو التبن. الصيام راه غير على بواجده وال deuxième حلوف باش يشدوا الصف مور الرسول بنظام وانتظام. انت زعما راك قرايدي. والرسول تا هو ما صايمش. انا تنفرق غير الحريره على الصائمين تحت الرعاية السامية ديال جلالتي. نوصيك شا واش من الخرباشه العكاشه، ياك ما باغي تشفي بين المسلمين والعياشه. واش باغي تشريها لينا ولا كيفاش؟ صيروا معانا الخوت، انا غادي نرجع السينتا. والرسول تا هو ما صايمش. انا تنفرق غير الحريره على الصائمين. ولاد الحرام، وانا من نيتي كنسمع في محمد كيبقى على الناس صوموا تصحوا وباللي الصيام مزيان للصحة، قلت داكشي راه بصح. واش من صوم وتصحوا؟ واش من صحة بقات الا كنتي تتريح نهار كامل تحت 50 درجه ديال الحرارة بالجوع والعطش؟ راه كلاوي كيولوا حجره. شوف اخاي بوبكر، باش نكونوا واضحين، راه رمضان غير قالب باش نطوعوا به الهيش مايش، داخل في ال système ديال غسيل الدماغ اللي خدامين به، بحال داكشي ديال ال militaire. Militaire كيفاش؟ دابا عمرك سولتي راسك علاش ديما ال deuxième حلوف خصو يفيق في الصباح بكري ويضرب traction ويحسن ويوقف يحيي العالم يوميا pour toujours حياته كاملة؟ لا، علاش؟ باش يبقى ديما تحت الطاعة ديال الكولونيل في داك الشيء الصغير، والنهار يعول عليه في داك الشيء الكبير بحال شي حرب ولا شي لعبه ما يهربش، غيكون مرود بحال الحمار شاشة الراره. يعني دابا كاع هاد الناس اللي تيصوموا ويصليو غير حمير؟ Bien sûr، راه خاص المنطيح يفيق في الصباح ويصلي الفجر ويعاود يجي في الدور والعصر والمغرب والعشاء ويزيد على النوافل، باش نهار يعول عليه الرسول يمشي يحارب معاه ويسرق القوافل ويبقى بحال البهيمة حتى يزمر اسرافيل. ودابا بقيتو عاطينا الهضرة وخليتو محمد تيضرب بلونجوارات في الطبسيل غير بوحدو، راه دخل في الكتف طول وعرض. Normal، واش نخلي الماكلة تبرد؟ كملوا راني تنتسنت ليكم. انا دابا بغيت غير نعرف منين جاتكم هاد الفكرة د رمضان ولا الصالحة؟ ده يا ربو، ده يا ربو هو مول الفكرة. اش من دحية فين ما توكحت للسقاف دحية. عقلتي فاش مشيتي للمدينة ولقيتي دوك اليهود بغيتي تدعيهم للاسلام ولقيتيهم كيصوموا ومشيتي معاهم خطاره وزرفوك؟ ما عقلتيش واقيلا؟ انا غنفكرك. خوتي اليهود، ياك نتوما اهل الكتاب عارفين الاسلام هو دين الحق. الاسلام هو دين الخرا. سير لنتقب امك سير. اودي يا ودي على رسول الله، هكا تتهضر مع الناس باش تقنعهم يدخلوا للاسلام؟ انت رسول انت. شكون انت باتا؟ اللي حوا انا شمعون، انا شمعون بن حواي كبير قبيلة بني خرطان. بني خرطان قبيلة جديدة هادي. وانت هاد حطك الكار من مكة، normal ما تعرفهاش. قول لي كيفاش هاد الاسلام؟ الاسلام هو تشهد ان ما كاين حتى شي اله من غير الله، وانا رسول، وتصلي 5 المرات في النهار وتدور معانا مرة مرة. هادشي عندك ناقص زبي. ناقص؟ Normal. كاع الديانات عندهم واحد الوقيته كيصوموا فيها، انت ما عندك والو، كي درتي ليها؟ ومازال ما نزلش الوحي كامل. هذيك الهضرة د الوحي معطل، طلعها معاك. شوف السي، بغيتي تصوب دين مقاد، زيد الصيام وزيد الحج. شوف خوتك الصابئه تيصوموا شهر، والحنفيين بحال عمامك كيصوموا حتى هما شهر، المسيحيين حتى هما، وحتى حنايا اليهود. عندك الحق اسميعو، ولكن كيفاش تتصوموا نتوما؟ حنا عندنا نهار واحد ما تناكلوش فيه من الغروب د الشمس حتى الغروب ديال الشمس في النهار التالي. واش تي انا غنضرب هادشي في 30 غنفوتكم كاملين. الا قالوا عليك حميده راك فعلا حميده. دير لهم بعدا غير من الفجر للغروب، راه الا ضربتي الصيام ديالنا في 30 الحمير اللي تابعينك غيموتوا بالجوع والعطش. voilà 30 يوم من الفجر للمغرب كلشي زازلوس. واخا راك يا رحمار. اسمع، راه كاين دول فيها الشمس 24 ساعة ما كتغبرش. فين هاد البلاصة؟ خرجتك البوجاتي. وكان خاصني ضروري نكمل الدين. واش بغيتو اليهود يضحكوا علينا؟ والخوت محمد راح حفر داك الكتف وزرب على القشاوش والبلول. باليو بسم الله. لا غير كولو بالصحة، انا مازال ما متيقش. كتبقى فيا اخا بوبكر، كون ما عرضتش عليك عاليك وراه دابا جالس في دارك صايم قايم بحال البايم. ايوا شفتي دابا مدوزين بيا النهار. غير مقشبين معاك اصاحبي، ما تكعاش. عمر تا هو كون ما سيناش معنا في الفرقة كون راه لقيتي شادات ترمضينا في السوق. لقى تا هو من هذوك اللي كينوضوا الصداعه باش يشعلوا كارو. كوراني ذبحت ربك اخي علي انت ومحمد. كول اخي بوبكر على حسابي، راك عنيق على رقبتك. مالك القلاوي مرعود. وشوفها محمد كي تيعون في التبصيل غادي يبان لك الاسلام كامل غير تمثيل. اما درتي فيها ما يصلح اخي عالي، علاش ما مشيش معاك شي قريعات ديال البعير بوله باش نتقرعوا هاد الكتف؟ واش حنا جايبين هادشي غير بالتخبيه وانت كتشرط؟ باش تمشي لدارك تقرعوا ولا خرا انت كاع شكون داها فيك؟ اوالي ما واش من والي ما دابا علي. نوضوا الدراري مشيو نصليو باش ما نعيقوش على الكاميكاز. انتهى رسول الله من صلاة الظهر فإذا بالصحابة ينادونه. رسول الله رسول الله. مالكم اولاد القحاب جايين كتجاراو؟ خليو الرسول يدير الدعاء وانتم كتنقزوا عليه بحال الجراد. واش فراسكم واحد القضية؟ الا بقيتو جالسين في الجامع مور الصلاة ما تتهدروش، الملائكة كتبقى دي معاكم. ويب قلتي لنا ديك النهار باللي حتى هما كيصليو في السماء. لا هادوك راه ماشي هادوك. شنو بغيتو دابا؟ هضر سربي. راه جا عندك قيس في الصباح، راه قال لك شنو واقع، ما كاينلاش نبقاو نعاودو في الهضرة. وشوف لينا الحل رسول الله، راه هادشي بزاف، راه نصبروا على كلشي الا الحوا. صافي خليو الرسول دابا، الا جا الوحي غادي يقولها لكم. يلا قودوا من هنا. وا عمر، وما تبقاش تخسر الهضرة في الجامع. واش بغيتي تجبد صداع بين الناس ولا حتى هما تيخسروا الهضرة هنا؟ يلا ندخلوا للدار ندويو في هادشي. عالي جيب دحية معاك وخلطوا علينا. علاه ما كاينش عيشه بنتي في الدار؟ لا راه كانت كاعيه قبيلة، مشات تبدل الجو عند حفصة وسوده. وغير سلك، راك عارفها مازال صغيرة وبلاها الحب. Attention، شي نهار غادي تفسد ليها الاخلاق ديالها هذيك الخانزه ديال سوده. التحق علي ودحية بالصحابة في بيت رسول الله. ومحمد، علاش ما قلتيش لينا بلي جا عندك داك خينا في الصباح؟ اش غادي يقول لك اصاحبي؟ على ما شتيش كان مشغول خاشي في مفضلعه. محمد ما تدورش به، نهار اللي يكون كياكل في شي ضلعه عوجه ونهار اللي يكون كياكل في شي ضلعه مسقمه. الله ينعل ربي بربكم بركة من تدوار السمطه. شنو غنديرو في هاد اللعيبة ديال الحوام والعشاء؟ ما عندنا ما نديرو، الناس طالعه عليها القردة للراس، خاصنا نتنازلوا عليها. طبستو ليها العين في هادي، لاش دايرين تخربيقه بحال هادي ما عندها حتى شي معنى. هاد القالب كان كيدير محمد فاش كانت كتوصل النوبة ديال داك الديناصور السوداء وما كانش كيبغي يحويها، ودار هاد اللعيبة هادي بلا خبارنا. فاش ما كيدخل لدارها في رمضان كينعس كيقول لها صافي مشات ما نقدرش نقيسك. ما كيعياش من البلانات. انا راه لصق ليا بنتو وحكم عليا بالمؤبد، ما عمري نتزوج عليها. كيصحاب ليه والد ميس قريش. Normal، انا رسول وهاديك بنتي، راه عندك سراف تزوج بيها، وراه عندها طبون ديال الهرلي. عندها طبون ديال الحور البابع. اش كتقمقم تما؟ والو، هداوي خاوي. شتي محمد شي نهار غادي يحصلوه لابس حوايج عيشه اللي عنده، وغادي يدير شي ايه غير باش ما يضحك عليه حتى شي واحد. عندك غير فاش يديرها خاي بوبكر ومع انتانيه دغيا كتيق، نلقاوك حتى انت لابس شي slip rose ديال ام رومان والسوتيان ديال حنان وخارج كتغوت خاصك البنان. مصيبتي، واش غادي تلقاو لنا الحل ولا غادي تنوض روينه بين الناس؟ ما كاين حتى شي حل من غير اننا نديرو شي ايه نانوليو فيها هاد الشيء هذا، نسخوها. عاوتاني اللعيبة ديال الناسخ والمنسوخ، هي صراحة تتجي في الودن زوينة الناسخ المنسوخ داكشي في شكال، ولكن راه هذه هي شلاضه الخوت، تديروا ال mise à jour وتتخليو ال version القديمة. لاش زعما؟ واش باغينا تعمروا الكتاب؟ كيف غديروا مع المسلمين؟ غادي تقولوا ليهم راه الله تيتكيف جوان تتبان لي في شي ايه كينيش عليها وتيجيب شي وحده العكس ديالها ولكن تيخلي اللي كانت. راه الحماق هذا، الله يحرق دين ربو تفكير عندكم في الدوار. بركة من الفلسفة هي اللي بقات لك، اللي قال شي حاجة نقطعو الربو لسانو. ياك اخاي دحية صيب شي ايه اخاي دحية صيب. الايه راه باينة. دابا تقدروا تنكحوا مراواتكم في الليلة ديال رمضان. الله كان عارف انكم غير كنتو تتكذبوا على راسكم، ودابا راه تابع ليكم وعفى عليكم. دابا طحان كاين حتى شي مشكل، وديروا مع الله زوين وكلوا وشربوا. تيبان لكم الخيط الابيض من الخيط الكحل ديال الفجر، وكملوا الصيام ديالكم حتى الليل، وما ديروش معاهم شي حاجة الا كنتم معتكفين في الجوامع. هذه هي الحدود ديال الله، ما تقربوش ليها. والله راه تيوريكم الايات ديالو وهذه باش تامنوا وتكونوا مزيانين. صافي سير قولها للناس في العصر باش يفرحوا. خربشات من حياة الرسول.